المتابعين ديالي. انا اليوم عاوتاني فيديو جديد، كيف ما كنقولوا فيديو جديد ونهار جديد. مع الشتاء كطيح، الله يجيبها على قد النفع. شي شوية شي شوية باقي باغيين هاد الشتاء تكون كثر من هادشي اللي كيطيح. بغينا نديرو الرفيسه، حنا شمينا ريحه الشتاء تفكرنا الرفيسه، عيينا بالشلايض وعيينا بالاكلات الصيفية وهذا وهذا. والمهم هذا النهار هذا مشيت جبت هاد الدجاجة نقيتها كيف ما كلشي كيعرف، كلشي تملحات تحمضات تنقات. هنا غادي نصاوبها قدامكم. العدس، الثومه، هذا الكركوبه د الثومه صحيحه، وهاد ثلاثة د الدريسات منقيين، شي شوية د الزبدة. انا ما كنديرش السمن، كندير الا غندير ندير الزبدة صحيحه. هاد العدس راني رقدته شي شوية في الماء حتى شرب وصفيته. الحلبة حتى هي حيت بلديه، هاد البلدية هادي راه عندها واحد اللون في شكل، ملي كديرها في الماء كتبدل. هنا شوية الزعفران الحر، ربيت هاد القزبور، ثلاثة د البصيلات، الزيت البلدي، القزبور الكارم، سكنجبير، الملحة، الخرقوم، شوية د المروزيه ديال راس الحانوت، شي شوية د البزار غير حيت هي رفيسه، بغينا شي شوية عاوتاني ديال المهم القزبور الكارم. هادو كاملين غنديرهم هنا. هي الرفيسه واخا كاع ما تشرملها وتحكها وتديها وتجيبها، ولكن حنا المهم نديرو على المشاهدين ديالنا نديرو كلشي. هاد السمينه ها هي الزبيده، هادي هي الزبدة. انا ما كنديرش السمن الحر، ما عيبتش عليه مزيان، ولكن ما غياكلوش اليوم اللي الدار. هذه غنديرها في قلب باش ما تحلش وتعطي الريحة حسن من برا ما تشتتش. وهذه مع عندي الدجاجة شوية عامرة نفلحها بالموس. الرفيسه البلدية اللي عقلنا عليها كطيب في ديورنا، هي كطيب معاها العدس ويطيب معاها العطريه ديالها وطيب معاها البصله وطيب معاها حتى الحلبة. ماشي الرفيسه بريستيج، انا درت الرفيسه عادية اللي كنشوفو في ديور فاميلة رجالتنا ووالدينا، وهذا هذه هي الرفيسه القديمة، ماشي بريستيج. هذيك بريستيج شكل اخر وزوينه حتى هي، ولكن شي مرة اخرى نديروها. هما كيديروا الدجاجة ويرميو عليها هاد العطريه كلها شي فوق شي، وكلشي كيجي بنين وكلشي زوين، البنه في اليدين. حنا دابا تبلينا بهاد شرم لهنا، حك هنا، دخل لهنا، هو راه بحال راه الماء والعافية كيدخلوا كلشي. ها هي زي الفل اللي قالوا. ربطت ليها رجيلاتها باش ما تحلش. بغيت ندير دجاجه بلديه ما لقيتوش، حتى الا لقيتي شي حاجة غالية بزاف بزاف. ها انتوما، ايوا نشوفوا هاد الدجاجة كي بغات تجي. نديرو عليها الحلبة كما قلت لكم، ها هي مرقده ودرتها بالزايد. انا بغيت الحلبة ولفتها حتى للدراري الا كاينين. هذه بصيله مباشرة انا درتها على صدرها. هذا شوية الزعفران، الزويته بلديه ما كاين ما احسن منها. ما كايناش شي رفيسه بلا زيت البلدي، ضروري، واخا تسوى حتى 150 درهم. الزيت هو الزيت. ودابا نحطو هذيك الركوبه هكا، نحطو هادو حتى هما، غير نرميوهم غادي ونلوحو عليها العدس. الرفيسه الا ما طيبش معاها العدس، واخا هزيتي البلول من الدجاج، الا كاينه الكثرة، الا كاينه الكثرة تعزل العدس باش دير ديك الرفيسه بريستيج وصافي، ماشي ما هي هكا كتجي بنينه. الكوكوط ساليتها ثم طاحت، اجي لهنا غادي نبللها ونديرها نسد عليها الطيب. وبين ما هي كطيب انا خلاص راه العجينة ديالتي عجنتها. انا هنا درت زلافه د الفرص وزلافه د الفينو، حيت بغيت غير شي شوية، هي عطاتني غير هاد القياس وخليتها من الصباح عاد فطرنا، عاد خليتها باش تطلق. هانتوما غادي نصاوبها معكم وما تمشيو فين، وهانتوما معنا. التريد ديالي ولا الرفيسه هي هادي راه بدات كطيب، هانتوما معايا. ايوا كل واحد راه كيدير شغلو في دارو، كل واحد كيعرف اش كيدير. حنا كنشاركو معكم. انا ملي كنت صغيرة لقيت الوالدة ديالي والعائلة ديالي كاملين كنديروا الرفيسه غير بديك الترده اللي كيقولوا ليها دابا الترده العمياء، حنا كنقولوا ليها اغروم يسوان بالشلحه، كنقولوا ليها اغروم ليسوان. يعني الا بقى لهم الخبز مع كيكون ديال الدار معجون القمح ديالهم وكل شيء نقي، كيسقيوه بالحلبه والبصله خريفات د اللحم، ماشي حتى الدجاج، اللحم نيت. هذه هي طابت، نحيدها وصافي. وكيسقيو بالحلبه والبصله وحتى بعض النوبات الخضرة، كلها الخضرة شي نهار غنديرها معكم. حتى انا دابا كنديرها ولفتها حتى لولادي، راه حتى هي غدا، راه بحال غمستي بالخبز بحال سقيتيه. ولكن ملي ولي تزوجت وليت كنمشي للدار البيضاء مع مولا داري، وحتى قبل ما نمشي وراني قال لي ها هي الرفيسه واحدة اخرى كي كتكون. قال لي عجنوا المسمن وما غاديش نديروا ليه التكريسه ديال المسمن بحال هكذا، وحده فوق وحده. وبعد النوبات راه كنوصلوا حتى ل5 6 حتى ل8. انت المقله ديالك، انا عندي المقله غير على قد موالين داري صغيرة، حيات دوك الكبار مابقاوش الدراري صافي كبروا مشاو. حنا راه العشرة الزواج ديالو 40 عام، ماشي شي شوية يلاه بدينا ولا يلاه غاديين. ايوا صافي. وكنمشي للدار البيضاء وكنشوف الويساتي وعائلة راجلي كيديروا الشهيوات، شهيوه منهم الله زعما شهوة كلشي من السكسو. وكنت باقا صغيرة ديك الساعة 19 عام حتى 20 عام، وتعلمت. وانا ديما كنبقلل ونرد البال، حيت الواحد خصو يتعلم حتى يموت. خليه الا كان صغير، شتي الا غادي يموت يعرف حتى يموت، اما الا كان صغير راه خلاص راه باقي خصو معلومات بحال تيقرا. وها هي العجينة ديالي اليوم كيف فقت 9 عجنتها، عاد صارت القهوة والحليب. شي نهار نشارك معكم القهوة ديالي والفطور ديالي. انا القهوة ديما نطحنوها جديدة بالحبوب ونعصروها ونديروا ليها الحليب مع فطيره اللي المهم كل نهار. الدقيق باش يعطي الطوع ديالو العجينة جربناها حتى عينا، يعني تعجن بكري. والنوع ديال الطحين الفينو والفرص النص النص، وممكن تكثر الفرص على الفينو الا كثرتي الفينو اكثر ما ولا القمح. اما المسمن بالقمح ما نقول لكمش، الرفيسه ديال القمح خالص، القمح اللي كنطحنو غير ما سالا ليا هاد الايامات غادي نمشي نشريه قبل ما يبرد الحال بزاف باش نغسلو، يبرد ليا يسخن ليا في الشميشه. ما حدا مازال شوية، دابا بدات شوية الغمام شوية الشتا شوية. وهاد النوع اللي ماشي مسمنه اللي ملويه على 4 ونديروا ليها الفرص الحرش من الداخل والزبده وندلكو ونعاودو، راه خصك تقلب المقله باش كتعطي قفاها، حيت المقله دائما ملي كنخدموها راه كتغرق. انا ديالتي نيت غرقت، غرقت لتحت، قلت لها بلاتي نغرقك ثاني لداخل، حيت انا ملي شريتها كانت واطية زوينة. هاد المقالي الوجديه صحاح زوينين كنشريوهم، غير هي غرقت ليا. ملي كندير البطبوط كيجيني الوسط ديالها بحال ما بغاش، ما كيطيبش كيما الجناب. وانا نقول لها بلاتي نقلبك عاوتاني الطواطي تقلبي. ايوا هو هذا، ها انتم ها بحال التريد. والله دابا نجيب لكم هذيك الخويبيه، ديك القدر باش كيتصاوب التريد، نحاول معاه حتى هو نتعلمو حتى نموتو كما قلنا لكم، حنا باقي كنتعلمو، حتى واحد ما كيتزاد معلم وحتى واحد ما كينتهي معلم. حنا راسنا صغيرة، اللي ما عرفش يعرف، ويوتيوب حتى هو معاونا، تعلمنا الاكلات الجزائرية وتونسيه وليبيه ومصريه عراقية سعودية، اللي ما ذكرتوش يسمح لي، ولكن كنتعلموا. اللي قلتي اليوتيوب كيعطيه لك زوين مزيان كنتعلموا، ماشي بحال واحد جالس في دارو ما شكون غيقول لك فين غتعرف، ديما محدود داكشي محدود اللي بغيت نقول. دابا ما محدودش، دابا كاين باش نتشغلوا. اللي ما خداماش على برا الله يكون في العون، خدمة في دارها، هذاك الزوج الكريم الا جا من الخدمة والوليدات اللي عنده باقي صغار، اللي بغيتي طيب واللي ما عرفتيش ليه تعرف ليه. هذه نجمعها سالا الدور هذا تريدات ولا المسمنات، هو ما هو تريد ما هو مسمن بيناتهم. هاني كملته، ها هو كي جا، هاي جمعها. ممكن تلويها، تلوي فيها la dinde والفلفله وكلشي بحال هكا، بحال الطاكوس، ممكن دير به كلشي. ها هو العجينة ديالته فنه زوينة غزاله. ساليت طفيت العافية، ها هما دابا غادي نقطعو. انا غنقطع الاولانيات قدامكم اللي باردين، نخلي كاع هاد اللي سخونة هاني قدامكم. ها هي غادي نجبدها نتوما باش نبداو. دائما كنبداو بالتحتانيين، نخليو ثاني الفوقانيين يعرقوا. ها نتوما ها شوفوا، ها جمعها، واو فتحها. المقص اللي كنقطع به الخبز ديالي وديال الكوزينة راه ما كنقطع به حاجة اخرى، راه عندي. ها نتوما انا غادي نبدا نقطع نقطع نقطع، وغنجبد دجاجتي وغنسقي قدامكم، وها نتوما معنا. بعد ما ساليت هاد المسمن ديالي بلا التريد حسن من المهم الرفيسه، هاني كنقطعها، راه سبقت قطعت الاولانية. المهم هي رطبه، كتبغي ترقاق بزاف، غير الا ماشي رطبه صدقات ما عجنتها بكري. ها هي الكوكوط راه طفيت عليها، واخا ما نقطعش كاع هادي ماشي مشكل. انا غنفتح هاد الكوكوط، باقي بالبخار ديالها غنجيبها. ها هي كيف شفتوها، كما راه ما كنتش حليتها ما حركتها ما والو. غادي نديرو جوج او ثلاثة د المغارف لتحت باش تسقى مزيان. ندير شوية د الرفيسه، نعاود ندير راه البلول كاين حيت هي كتبغي تشرب مزيان. كاين اللي كيدير غير جوج مغرفات لتحت ويدير الرفيسه كلها ويبدا يسقي، ولكن حتى هكا مزيان. حتى الا بانت لينا شي وحده طويلة نقصوها. ايوا كل واحد والخدمة ديالو كي كيبغي يديرها، وفي الاخير كلشي مزيان. كما قلت لكم الرفيسه هي الا طاب معاها الحلبة والعدس، اما يتعزلوا واخا خديتي البلول من الدجاج الا كانت الكمية كثيرة، الا كانت النفيسة ولا شي عراضه كثيرة فيها 5 6 طباصل ولا 4، ايوا ديك الساعة واخا تاخذ البلول واخا تعزل، ايوا ديال الدار ماشي مشكل. نديرو ليه غير هكا. حنا الصلاة على النبي سالينا. هاد الطبيصيل الوالدة، حيت هي المسمن ديالها ما كنديرش ليه الملحة، هي كبرت ال tension، هي كنقلل ليها الملحة، حتى حنا كنقللو روسنا ولكن هي اكثر منا. نسقيها مزيان، هي راه عندها المسوس في العجينة واخا ما تشاركتهاش معكم، راه عجينتها بوحدها، حتى ديال الخبز حتى ديال الجميلة ديما كنهز ليها. الا لاحظتوني حتى في السكسه. ايوا الوالدين هما كلشي، رضا الوالدين ضروري، كما راعونا في الصغر نراعيوهم في الكبر الا قدينا عليها. هي واحد التويمه زوينة. ما عندهاش السنان، كبرات. نسقي لها مزيان وندير لها الكيمه. ممكن نهزو هاد الدجاجة نعاود ندهنوها بالزبده ونديروها في الفران تحمر، ولكن راه ما بقاتش الرفيسه بلديه اللي كنا كنعرفو، اللي وراونا الناس ديالنا وعائلة راجلي وهذا. لا، هذه غير بلا ما تحمر، بلاش، غير هكا تشرب. هانتوما كيديروا المغرفه د العود باش يدخل البلول مزيان. ايوا هاد الدجاجة دابا غندير لها طريقتها. باش تهز الدجاجة صاينه خصك تهز من عنقها، سوا الدجاج محمر سوا الدجاج بالرفي. طاحت، ماشي مشكل، طاحوا ليها الفخاد، ولات الدجاجة بلا فخاد. وكيف ما كنعرفوا الدجاج ديال الرفيسه راه خصو يطيب هاري باش يطلق بنتو، سوا بلدي سوا رومي. ها نتوما هاد الوالدة ديالي وهذا ديالنا حنا، حيت شوية هي المسوس عندها غير ما نصيب بحال بحال، ديما هي اللي طيبنا كنديرو عليها مسوس في الخبز وفي المرقه. لا، هادي هي بليلة شاطت، اللي بغاها يزيدها، اللي ما بغاها غدا عاوتاني ولا نهار اخر ناكلوها. وهانتوما معانا. ودابا ها هو بقات في المرحلة الاخيرة، هادي بقات اللي بغا ياكلها بالعسل. هانتوما كتشوفوا كي ها حتى الصدر داير طرخه. ايوا البيض كيديروا الناس د السمان، ما تواجدش عندي السمان ماشي مشكل، المهم يكون هي البيض كاع ماشي ضروري يكون، غير المهم مع دابا ولا كيدار. هي غادي تشرب، باقي ما شربتش، هي يلاه سقيتها، هاد الماء كله غادي يغبر عاد نتغداو. ايوا كنتمناو هاد الرفيسه ديالي تعجبكم. المهم البلول راه كاين وباقي غادي تشرب، وانتم معنا، وشكرا حتى الفيديو المقبل.